صباح الخير. نديرو فيلتر moi. Ah, juste pour la pub البنات، c'est pas عندي واحد ساعة نحس نوض قاعدة نشرب في القهوة تاعي، وحبيت نهضر معاكم شوية. استنى، أوه. هذا وين جاتني نعت في شعري. كي صبحتي زاكي. سلام خويا، سلام tout le monde. زينة، جيب واحد حاجة أخرى ديما ننسى لها، عندي مرض تاع نسيان. Voilà، bon شعري درتو كيف درتو، معليش c'est pas un problème، parce que البنات normalement ندير la poudre هذيك هنايا باش ما تبانش élevée الشعر تاعي، donc ما نقدرش ندير البنات la poudre هذيك، je suis obligée ندير comme ça pour la pub. Donc parce que ولا لا ولا لا ولا لا c'est compris. Hop la pub نديرها حاله عبالي la batterie طاحت، parce que البنات ميا j'adore تيك توك. لا تيك توك نضحك c'est tout، parce que يحبوا الدراري كي نهضر كيما كاكي tout، parce que نضحك معاهم c'est tout. Au fait هذا هو اللي قاعده ندير en ce moment. اللي بعثت لي ميغا الطفلة اللي قالت لي زيت c'est quoi، ها هو تلقاه في Sephora حبيبه، ها هو دي une capture d'écran. قلت لكم تاع الكيمياء لوزي، هو مش كامل تاع الكيمياء لوزيه، فيه شوية تاع الكيمياء لوزي، فيه des autres plantes، une autre plante. Voilà، donc راني ندير فيه tous les jours parce que ميرا تاع شعرها grâce à ça ولا شعرها، فهمتوا البنات؟ Voilà، donc شوف قهوة. البارح فضلي دخان البنات وبقيت en panne، donc راحت شريت les copines تاعي هادي cigarette électronique. Donc انا قلت لها prends-moi وحده moins chère، قالت لي non je prends celle-là. Après lundi je touche ma paie ان شاء الله، la paie المهنونه، mais الحمد لله الحمد لله يا ربي. Donc elle me l'a pris à 30 اورو هديه، و les charges عطاني deux charges، عطانا deux charges gratuites avec. Et donc c'est bien. شوفوا البنات c'est pratique. نينا حبيبه ça va؟ C'est ça ميرا، شوفي ديري capture d'écran حبيبه، ديري capture d'écran وروحي Sephora يعطيوهولك. ها voilà البنات، ها واش ديروا capture d'écran. وهذا شوفوا البنات، هذا معروف معروف الحشيش فيه دواء بزاف البنات، c'est pas à part كي تكيفوا بيه الناس، نتوما الناس كي كيفوا شي هو pour ça détend un peu la tête، المخ تاعو. واحد كيكون عنده problème بزاف ولا يكون مريض ولا يكون مهموم ولا حاجة، يتكيف il se détend، يترخى ويولي يضحك c'est tout، يكون يشوف la vie elle est belle. Et même temps البنات العلماء يتكيفوا بزاف، وكاع هادوك اللي يكتبوا كلمات تاع الغنى ولا يديروا la musique، كيخرجوا une musique، هادوك الكل يتكيفوا. Parce que البنات كي تتكيفوا توليو trop، توليو تجيكم des idées incroyables في الراس تاعكم، اقسم بالله البنات المخ تاعكم يهرب لكم، توليو يعني تفهموا في واحد الحوايج ما تفهموهمش خلاص. Bon ما علينا، الناس اللي يتكيفوا ما يفهمونيش واش قاعدة نقول. Bon الاخرين ما عرفوش، الله غالب اللي يسبوني ما عنديش نقول لكم انا، الله غالب c'est comme ça بليا وطلعت عليا. اي مرحبا. المهم cigarette électronique هديه، هاي البنات هذا اللي شريت، هي هذه اللي شرات لي، يحب من الالهام يجي من الالهام. نينا t'as tout compris. كي يتكيفوا يجيهم الالهام. انا ما شفتونيش انا كي بديت، pourquoi انا حبوني ناس، pourquoi حبوني و abonnaو tout de suite. قلت لهم 22 K 2 jours درتهم في اليوتيوب، parce que يعرفوني الناس من بكري، قلت لكم sur Facebook. Donc الناس على حبوني parce que كنت نتكيف وجيني واحد الالهام ونبقى نضحك معاهم. ناس اخرين قالك تعري وما نعرفش، non، c'est pas نعري، هاد كي اللبسه تاعنا. ام كاينين، نروحوا سناب، روحوا هنا في اليوتيوب تشوفوا كيف الناس البنات يعريو، يعني ما عندك ما تشوفوا وما مش abonnés عندهم ويصيروا abonnés علي عندي انا. Pourquoi؟ Parce que الناس تحب تضحك، الناس تحب تضحك، الناس elle en peut plus، كرهت، الناس عندها بزاف مشاكل في الدماغ تاعها، donc تحب تدخل تشوف وحده ولا واحد باش يضحك. Voilà، c'est pour ça، voilà، on va dire ça. Donc هنا البنات شوفوا، هاي تحكموا هكا هنا هكا. انا درت لي تاع نيكوتين البنات، فهمتوا؟ وكاينين هادوك les framboise، citron، هذاك الشيء كله كاع بالكم، هذوك الناس اللي تاع الشيشة ولا حاجه، donc au lieu de prendre شيشة كاملة كي يخرج ولا حاجه، il prend truc comme ça. Bon، كيف تشعلوا البنات؟ هو خمسة مرات، un، deux. ما تشوفوش ضوافري البنات، مش ندير ال vernis، مش معدولي، خصني نقص ضوافري ونعدلها. Bon، 5 fois، vous appuyez 5 fois البنات. Après كاينه هنايا تقدروا تنقصوا من نيكوتين، شوفوا كي نشعلوا، donc يشعل تنقصوا هنايا، تحبوا تزيدوا تحبوا تنقصوا، فهمتوا؟ يعني واحد كيكون par exemple يتكيف Marlboro، c'est fort Marlboro، واحد كيتكيف Marlboro Light، c'est moins fort، voilà، en gros بحال شي هذاك، voilà. Donc تنقصوا هنايا وتحبوا تزيدوا par rapport nicotine، tout ça، voilà. Moi ça m'arrange franchement bien، ما بقاليش ال tabac. Donc هي شراتها لي البارح، j'ai fumé الصباح كي نط، j'ai fumé. نقول لكم صح، بقات لي une cigarette تاع ال tabac، بقات لي tabac شويه، تكيفت من الصباح باش نحل عينيا. كل الناس يعرفوا لي تكيفوا، يعرفوا لي ما ولا حبوا يسبوا، ما يهمنيش، ما عنديش حندير لهم. الناس اللي ما يديروا حوايج en cachette، moi لا غير ما عنديش حندير لهم. انا je fais devant ربي عبادو. Je comprends، arrête. J'aimerais bien arrêter، ma chérie Nina، j'aimerais bien، mais الله غالب. واحد كي يكون à partir de 18 ans، l'âge تاع 18 ans بديت انايا je fume jusqu'à l'âge تاع 50 ans، c'est trop، ben c'est dur، c'est dur، c'est dur، c'est dur، c'est pas facile. راني جربت déjà et c'est pas facile pour moi. المهم حبيت نهضر على واحد شبت. والله شوفوا البنات، c'est propre. انا كنت نشري واحد les gants نحطهم ديما لهنايا باش ما يصفروش هنا يديا و la fumée partout والدنيا. وهذا تقدروا تكيفوا في اي بلاصه، même في la chambre. منين راح نبدا؟ كاينه حوايج بزاف حبيت نهضر فيها. كاينه وحده متبعتني، هذيك الشاويه هذيك، اني شاويه تانك وهي شاويه وغير مني حتهبل. حجاب، فولاره، ولا شنطه حاطه فيه القران، عيط تهضر، عيط تهضر. منين تجيني بالواحد نبلوكيها، منين تجيني سمعوا مليح. البارح وين توصلت واش قالت لي؟ قالت لي ما يا اخي قلتي اك رايحة من هنايا من يوتيوب وتبقاي تخدمي غير في التيك توك، انا كنت نحب فيك. قالت لي نحيلك ال compte تاعك، وقالت لي المعرفة مليحة، زعما هي كي تعرف ناس حينحيو ال compte تاعي، يعني هي تعرف ناس. Voilà، اسمعي نقول لك واحد الحاجة، انا مانيش رايحة لك من يوتيوب هنا، ما نخدمش، ما يخلصونيش في اليوتيوب هذا، mais عندي des fans تاعي وعندي ناس يحبوني، توصلوا وين قالوا لي si تروحي نديزاكتيفيو ال compte تاعنا. فهمتي يا مدام ولا لا؟ donc انا عندي الجمهور تاعي، عندي الناس تاعي تحبني هنايا. même اني قاعدة نطلع tout doucement، les vues تاعي ما طلعش d'un seul coup، 2 jours après ولا حاجه. روحوا les vidéos تاع القدم باش تلقاو اني طلعت، ما طلعش يعني tout de suite. ما عباليش pourquoi. المهم حبيت juste نقول لك راني مانيش رايحه، يعني اضربي راسك في الحيط، كاينين ربع خيوط. اما باش تمناسيني انا تقولي لي كون نحب فيك نحي ال compte تاعك وما نعرفش هو. انتيا طاع في هاكر، انتيا طاع في واحد هاكر، عم بالك واحد هاكر بقدا تشريه انتيا يا مدام؟ ها خاصك تخلصي واحد ما نعرف قداه مليون باش تنحي compte تاع واحد. est-ce que انتي عندك واحد 40 مليون ولا 50 مليون باش واحد ينحي لك ال compte تاع واحد؟ عم بالك هاكر هادي c'est donné à n'importe qui. انا نعرف هكا راه كاينين بزاف، انا نعرف بزاف في المغرب. في المغرب يخدموا مع la mafia، يخدموا مع الحكومات، يخدموا مش يروح يشوف لك وحده وليه مسكينه خدامه على ولادها ما عندهمش حتى بزاف les abonnés، يروح لك انت déranger ك على ال compte. هاي يا سيدي انت حتعطي له 50 مليون باش يدير ال compte تاعي، واش حيدير به ال compte تاعي؟ هاي عندك 50 مليون، روحي خلصي 50 مليون ولقاي هذاك الهكا. انا شوفوا المغرب في كازابلانكا كاين واحد ال quartier هذا، اما المغاربة ما يعرفوش façon درب مغلف هذا، اقسم بالله العلي العظيم jamais شفت quartier كيما هذاك. تدخلو هو واحد السوق، هو متخصص juste les ordinateurs بالتليفون حوايج هكا. à l'époque انا نعرفو كي كنت نمشي للمغرب au début كنت نروح له tout le temps. الفيلمات اللي كاينين في السينما هما يخرجوهم tout de suite، donc c'est facile، mais بكري c'était vraiment dur. يا نقول لكم يهزوا les comptes، يديروا n'importe quoi، يديروا العجب المعجوب تميتك في السوق هذاك. incroyable incroyable. كي يقول لك نقدر ندير ال compte تاعك يديهولك facilement، كي يقدر يقول عملكم. هنا في فرنسا وما عندناش هذوك les compteurs تاع TICT، compteur TICT تقدري تشارجيه، تشري une carte par exemple، تشري une carte تاع TICT تاع 20 اورو، 30 اورو، 40 اورو، 50 اورو. هادوما يديروهم les immigrés. انا حبيت نديرو في الدار تاعي في المغرب ومازلت ما درتوش. يديروهم les immigrés parce que tout le temps ما كانش تماتك، donc au lieu يكوبو لهم TICT ولا حاجة يشريو compteur كيما هذاك ويطيشو une carte قبل ما يروحو، يطيشو une carte sur ال compteur، كي يجيو يركبوا la carte هذيك ال compteur c'est bon، ça marche TICT. هذاك ما كان حتى في بلاصه، كاين غير في المغرب. هاكي راه حبيبه باش تعرفي هاكر يحب لك، هاني نقول لك صح. système هذا كل منين جاي؟ système هذا جاي système تاع يهود. احنا يعني حنايا او مش بلا ما نكذبوا على بعضنا، le monde entier، le monde entier اليهود هما اللي حاكمين فيه. يعني حب اللي حب وكره اللي كره، هذه حقيقة، يعني حقيقة بلا ما نهربوا منها. بالك في المغرب مديكلاريين نسيتو، في المغرب مستعرفين بهم، يعني قايلين حنا عندنا كاينين 4 ملايين تاع اليهود. Donc كاينين مسلمين يهود مسلمين تانك، فهمتوا؟ شنو نقول لكم؟ شكون يحاكم اليوتيوب هذه؟ شكون يحاكم الانترنت؟ شكون يصنع هذا الشيء كامل؟ اليهود هما اللي صنعوا الشيء هذا كامل. يعني هذا حاجه معروفه، يعني بلا ما نكذبوا على بعضنا. donc عندهم ال système هذوك تاع اليهود، وحنا ما نقدروا لهمش وما نقدروش نعرفوا هذا الشيء هذا كل يخدموا به، ما نقدروش نعرفوا. احنا حابسين قدامهم. انا نقول لكم صح، في الشيء هذا تاع électronique و tout ça ما نقدروش قدامهم. voilà، ونقول لكم اليهود فيهم وعليهم، فيهم قلت لكم فيهم المسلمين تانك، فيهم qui sont gentils، ناس ملاح. انا عندي صاحبتي يهوديه، في الكورونا المرة الاولى لقيتها غير هي، كانت تقضي لي، تجيب لي القضية تحطها لي قدام باب وتروح. نقولها ادخلي، تقول لي non، je rentre pas. تقول لي انت يا مالا. صباح الخير انا، صباح الخير tout le monde. تقول لي non، toi t'es زعما كبيرة tout ça، تقولي ما ندخلش parce que t'as problème de santé، وانا صغيره، on sait jamais نكون حكمت كورونا ولا حاجه، نديرها لك انا، فهمتوا؟ نخرج نجيب لها الدراهم ولا حاجة ولا نقول لها هاكي الكارطه روحي جبدي، تقول لي non، تقول لي انا je t'offre هذه الماكلة comme ça parce que j'ai envie de le faire. C'est quelqu'un très bien. المهم هذيك المراة عاونتني بزاف، des moments vraiment difficiles، عاونتني بزاف المراة هذيك. كنت خبزه ما عنديش، عاونتني بزاف، pourtant يهوديه، فهمتوا؟ وكاينين مسلمين ما عاونونيش. انا باش نقولوا صح، parce que حنا فينا وعلينا. كيما هذه تدخلوا la chaîne تاع هذه اللي قالت نحيك la chaîne، هاي مش عاليه، عندها واحد 20 personnes برك، ما قدرتش كيف تطلع، درك تخوف فيها كيما هاك. مداير الحجاب وحط القران وحط ما نعرفش هو واش ندير انا، واش ندير انا، وشوفوا واش قاعدة دير لي، تمناسي فيا باه. المهم ما علينا. كان دخلت فيسبوك، je partage plein de choses. نخدم خدمة تاع فيسبوك وحدها، وتاع سناب وحدها، وتاع تيك توك وحدها، وتاع انستغرام وحدها، donc je fais des vidéos un peu partout. C'est pour ça ما تشوفوني souvent لهنايا، je suis trop occupée en ce moment، اني je suis à fond. Au début حطيت l'énergie تاعي كل لهنايا في اليوتيوب، donc كي شفت ما كانش بزاف يعني حاجه، mais je reste là، je suis toujours là، mais je travaille، يعني اني je suis à fond، يعني اني نخدم بزاف un peu partout pour je gagne mon pain، voilà، mais je suis toujours là حبابي. Donc واش راح نقول لكم؟ ليلى نحب oui، لقيت وحده في الفيسبوك، elle arrête pas de m'envoyer des messages، ورجع ليا رجع ليا رجع ليا رجع ليا هنا. شكون هي دينا؟ وين اللي داولها بنتها؟ Non، je sais pas دينا، dis-moi s'il te plaît، je sais pas c'est qui. شكون اللي داولها بنتها؟ كيفاه داوها لها بنتها؟ جميلة bonjour حبيبة، pardon. Donc وحده قالت لي هضري معايا، هضرت مع putain جوج. شنو البنات، je économisez pas la batterie، économisez la batterie، هبلونا بلا pub. المهم رحت هضرت معاه في privé، bonjour oui، donc كتبت لي واحد ال journal. Après انا بلوكيتها tout de suite، انا ما حبيتش نهضر معاها comme ça parce que ça sert à rien du tout. واحد كيكون مهبول، انا ما نقدر ما انا مانعة، j'ai pas le temps انا باش نهضر مع المهبول. انا déjà مهبوله déjà في الراس تاعي، ومع نتنرفا نهضر مع واحد نولي لاصقه معاه كيما هكا، c'est pas la peine، parce que الا كان واحد حمار ما يفهمش، حاشا الاحمره، والله حاشا الاحمره. حنا des fois نهضروا ونقولوا حشاك حمار، حمار واش دار في الدنيا؟ حمار il est bien، il est serviable، يسمع ال patron تاعو، ما يدير والو. المهم قالت لك اسيدي انتيا هضرتي مع على بلال وقلتي c'est le papa de mon fils، ودرك هو ومرتو قاعد متعاركين وراح يتطلق هو ومرتو، وكون يتطلق هو ومرتو انتيا السبب تاعو. انا ما فهمتش يا الحماره علاه ما تفهميش الحوايج حتى tu m'accuses comme ça. انا واش قلت هذيك النهار؟ حطيت واحد la vidéo وقاعدة نسمع في les chansons تاع بلال. شاب بلال ما نعرفوش personnellement، merci beaucoup جميله، t'es une femme sincère et tout، merci حبيبه. donc نفهمكم، انا شاب بلال ما نعرفوش personnellement، انا من عشاق شاب بلال. شاب بلال احنا عندنا عنده صوت ويعرف يغني وكلش، وكاين ماشي يعني نقول les chanteurs الاخرين ما عرفوش يغنيو ولا حاجه، non، يغنيو les chanteurs الاخرين، كل واحد و la génération تاعو. انا من génération تاع شاب بلال، فهمتوا؟ والاخرين تاع كيعرفوا يغنيو، non ما قلتش ما عرفوش يغنيو، ونسمع كاينين بزاف les chanteurs نسمعهم. واش هو الهضرة اليوم جات على شاب بلال، c'est tout باش يفهموني يعني les chanteurs وكلش. انا من عشاق الشاب بلال، والشاب بلال قاسني vraiment كي غنى، يعني y a plein de chansons تاعو اللي قاسوني. ال moment هذيك تاع génération تاعي هو الشاب بلال، واش راح نقول لكم، c'est comme ça. Donc انا قاسني بزاف الشاب بلال، والشاب بلال شكون ما يقيسوش الشاب بلال؟ الشاب بلال يكون amoureux كل اللي حاب يتفكر حبيبته يسمع الشاب بلال يولي يبكي. Bon، هذا شيء معروف هذه. واش نقول؟ Donc انا كي جينا لفرنسا نروح les concerts تاعو نسمعو، نحب الشاب بلال tout simplement، je suis fan تاع الشاب بلال. عندي علاقة معاه؟ ما عنديش علاقة معاه ليس من اساسو، jamais تلاقيتو هك في concert هكا، زعما concert بصح رحت هضرت معاه ولا quoi que ce soit، non. Pourtant j'ai des amis en commun، فهمتوا؟ كون يعني حبيت تكون عندي contact مع الشاب بلال ولا اي chanteur اخر، y a pas de souci. المهم مش هذا اللي حبيت نوصل لك، ما عندي حتى علاقة مع الشاب بلال. انا كي حطيت قلت لبابا تاع ولدي ديك النهار، parce que قاعده نضحك tout simplement، كيما نضحك مع les chanteurs، كيما نضحك دليله سولت لها الساعة تاعها، شكون ورده شرمانوت قدان واحده، يعني نضحك معاهم، يعني jamais ils ont pris les choses mal ولا حاجه. Donc juste ما يعرفوني نضحك، c'est tout. دوك عرفوا العقلية تاعي. Au début ils ont mal pris، mais maintenant عادوا يعرفوا العقلية تاعي. انا انسانه نضحك، c'est tout. En même temps ندير الاسم تاعهم باش ندير لهم la pub، باش الناس يروحوا يشوفوا واش خرجوا جديد، tout ça، باش يشوفوهم. Voilà ال but تاعي c'est quoi. الناس اللي نحبهم نهضر عليهم، اللي ما نحبهمش ما نهضرش عليهم. Voilà باش تفهموني يا حبايبي، باش تكونوا يعني باش تفهموا وين راح نوصلكم. Tellement انا نحب الغناء تاع بلال بزاف، كي كنت نتوحم بولدي صغير كنت نشوف بلال بزاف صغير، نشوف بزاف كي غني tout ça ويعجبني tout ça، و comment dire، يجيني كي شغل un bébé بريء في الوجه تاعو tout ça، و même les fossettes تاعو هذوك يضحك، هذوك les fossettes اللي عنده، ويعجبني vraiment هكا، mais sans plus. مانيش je suis amoureuse de lui ولا حاجه، non، je le respecte، je l'aime comme mon petit frère et tout ça، et c'est tout، voilà. Après انا كي كنت بالكرش قلت لكم توحمت، كي توحمت على الشاب بلال. ولدي سبحان الله العلي العظيم النص تاعو يشبه لبويو والنص تاعو يشبه الشاب بلال. Même راجلي تانك فيه les fossettes هذوكا، وشاب بلال فيه les fossettes. وهذا كامل هذا البنات تشوفوا هذا كامل la bouche تاع الشاب بلال، وهذا تاع الشاب بلال تاع ولدي. يعني ما نقدرش نعت ولدي، c'est tout. ولادي jamais قلت نعتهم، تو ما حبيتش نعت، sinon اني نعت لكم يعني ولدي تشوفوه وتقولوا سبحان الله العظيم، تقولوا بويو شاب بلال، tout simplement يشبه، c'est tout. C'est pour ça حطيت le titre هذاك. Et même temps شاب بلال خرج une nouvelle chanson عجبتني، حبيت ندير له تانك la pub باش الناس يروحوا يشوفوا تانك la chanson تاعو. مرت بلال، لكن تفرجي في اختي، اسمحي لي لكن جرحتك ولا حاجه، mais juste اني je suis youtubeuse قاعدة نخدم على روحي، c'est tout. و des fois نحط لاسامي comme ça، c'est juste pour aider les chanteurs هذوك، و même temps باش قاعدين نضحكوا، c'est tout. ما عندي حتى علاقة مع الراجل تاعك، voilà، tout simplement. Voilà باش نقولك، c'est tout. هنا اختي خاطيني الشيء هذاك. انا الرجالة خاطيني من اساسه. انا الراجل تاعي نقول لكم صح، يعني malgré واش صرا بيناتنا مازال عندي des sentiments pour lui، tout ça. C'est pour ça تشوف فيه وحدي ما قدرتش نخرج مع راجل اخر خلا. Voilà، يعني نقول لكم الراجل تاعي il est c'est un beau gosse. نقول لكم الصح، يعني سبحان الله العظيم تقول مصور باليد، زين بزاف الراجل تاعي. Voilà باش نقول لكم، voilà. جميلة، non، je montre pas حبيبة، je montre pas. مينوشة الحبوبة، السكر العسل، bonjour حبيبتي. نينا، ah bon؟ والله صح الراجل تاعي beau gosse، y a rien à dire، y a rien à dire. المهم beau gosse وبابا عنده تانك، فهمت؟ ربي يرحمه. Donc voilà. انا نعشق في الزين، نعشق في الدراهم. البنات، c'est ça. واش راح نقول لكم انايا؟ خاص واحد يعيشني، non؟ المهم فضت لي الصواره ديك وكملت، واني رجاله وما نعرفش، بصح خاطيني خاطيني يا البنات، اقسم بالله العظيم. وك تشوفوا فيه خاطيني الرجاله. انا l'histoire تاع الرجالة ديك خاطيتني ومسحتها من بالي و c'est fini. راني bien وحدي، والله يا البنات راني bien وحدي. اضحكوا، والله شوية خويه. حبيت juste، bon، كملنا من الشاب بلال، الحمد لله. bon، مادام احنا تفاهمنا، ما كان لا طلاق ما كان والو، وربي يخليكم لبعضاكم. وراكي شفتك التصويره تاعك، راكي شابه تبارك الله. شاب بلال ما عنده وين يلقى وحده خير منك، اقسم بالله. غير العين هذوك اللي عندك، تبارك الله يا بلال، عندك واحد le goût ما عندوش. نقول لك ربي يخليكم لبعضاكم ان شاء الله، وربي يطول في عمركم ان شاء الله، وربي يعيش لكم وليداتكم ويخليكم ان شاء الله لوليداتكم. و voilà واش راح نقول. t'es adorable، merci beaucoup علينا مينوش. استنى نروح نشرب كاس تاع ماء، شحفتني مرت بلال. نينوش، فوفو، bonjour حبوبة. شوفوا شريت البنات، عبالك ما مش غير في الجزائر يتفرجوا فيها، ما l'étranger، يعني في كل بلاصة يتفرجوا فيها. هنا تاع فرنسا يتفرجوا فيها، en Amérique يتفرجوا فيها. انا قلت لكم le mois dernier j'avais un problème par rapport ال paiement تاعي، ولقيت en Amérique كاينين بزاف les abonnés تاعي، مش وكاين partout من يعني partout، un peu partout، مش غير في الجزائر، c'est tout. والناس يحبوني parce que je suis sincère، parce que je me cache pas، يعني ندير اي حاجة نديرها قدام الناس، وفاهميني النساء واش قاعدة ندير، وفاهميني bien comme il faut، فاهميني. يعني المعقدين هذيك ما عنديش عندي انا من الله غالب. وهذا الشيء كلهم يديروا فيه في البلاد، يديروا فيه partout، مش كلها، نقول ديما في كل بلاصة يديروا فيه شي هذايا وجايبينها في وراي. نقول لكم بنات، البارح واحد ال copine تاعي بعثت لي واحد ميرا اميره، شوفي الا كنت تسمعيني، اني عندي مشكل مع الواتساب اميره، فهمتي؟ donc c'est pour ça انا بعثت لك واحد la vidéo اميره باش تشوفي، قلت لك شوفي واش يصرى في البلاد. ومش كل ما نجملش تانك، اقسم بالله العلي العظيم، اقسم بالله العظيم، حاطين طابله كيما هكا شرب فيها شراب، القراي معمرين، والبنات والدراري قاعدين يشربوا، وحاطين شيشة وحاطين الحشيش قاعدين يتكيفوا، والبنات واقفين لابسين واحد les robes هكا هكا، هذا كامل عريان، هذا هكا عريان. انا ما يهمنيش، انا je suis pas choquée، je m'en fous، انا chacun fait ce qu'il veut. المهم باش نحكي لك الاميرة باش تفهمي c'est quoi. سمحي لي، c'est tout، mais دوك je vais voir ندير الفايبر باش نهضر معاك ولا حاجة اخرى، parce que عندي plein d'applications، c'est pour ça. اسمعوني مليح، طفله هاك لابسه واحد la robe طويلة حتى لهنا، شوفوا البنات محلولة حتى لهنا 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 البنات، هادي محلولة حتى لهنا، ها محلولة هيك، اقسم بالله العلي العظيم. وقاعدين يشحوا الدراري قاعدين يصوروا فيهم، والدنيا كانوا في واحد l'appartement و la musique والدنيا. المهم ما علينا، انا ما نضحت، انا je suis pas choquée، انا مانيش مشوكيه مشي هذايا البنات، والله ماني مشوكيه، parce que pour moi normal، c'est des jeunes filles قاعدين يزهاو، c'est l'âge تاعهم، c'est comme ça et puis c'est tout. هذه génération elle est comme ça، ما نضحك حتى لواحد انا، الله غالب، c'est comme ça، هذا هو ال monde تاعنا درك، elle est comme ça. La génération تاعي تاع بكري ما كانتش كيما هاك، mais درك ولات كيما هاك، الله غالب. واش راح نديرو؟ ما عندنا واش نديرو، واش حنقول؟ ربي يهدينا et puis c'est tout. ربي يهديهم، ربي يهدينا، يا ربي يهدينا كل ان شاء الله. على ما حنا هضرت les plages هنا مع الناس يتعراو هنا في les plages، كاينين des endroits تاع les plages هنايا تاع النساء والرجاله والولاد، نروحو نتعراو، نحبو نتعراو نتعراو. انا كي نروح البحر et tout، ما روحتش، هادو ما عندي عامين ما روحتش par rapport coronavirus tout ça، sinon موالفه نروح. juste à côté كانت بلاج تاع النساء عريانين والرجال عريانين والولاد عريانين. انا ça m'arrive كي نعوم et tout ça، ça m'arrive البنات، راني نلبس deux pièces et tout، mais quand il fait trop chaud et tout نطرق شوية على الناس et tout، من ناحية soutien-gorge je branche comme ça. رجع نقول لكم انا هذه عقليتي كيما هك، ما عنديش راح نقول لكم je suis comme ça، الله غالب. pour نقول لكم هنا واحد ما يطلع على واحد، واحد ما يحوس على واحد. روحي تعري، نقول لكم علاه، شوفوا علاه الغربة مليحة ومش مليحه. العبد او يشعل في النار وتفكر البلاد وما شي كعم بالك، malgré نكونوا واش نكونوا، بصح بلادنا c'est تبقى بلادنا نحبوها toujours. mais هنا شوفوا غير كنت نهضر على البلاد تجيني البكا. mais هنا يا البنات، comment dire، il fallait pas نهضر على البلاد parce que نبكي. mais هنا t'es tranquille، فا tranquille tranquille، الراس تاعك هاني. علاه هاني؟ مش يعني هاني كلش، t'es tranquille. سمح، عرفوا با نهضر على البلاد، كي نهضر على البلاد صاير. هنا البسي واش تحبي، ديري واش تحبي، واحد ما يهضر عليك، واحد ما يحوس عليك. تدخلي على 3، تدخلي على 5، تدخلي على 6، تدخلي سكرانة، تدخلي ميني، تدخلي شارط، دخلي صاحبك، دخلك ما نعرفش، واحد ما يحوس على واحد. هنايا حنا الجيران تاع بعضنا وما نشوفوش بعضنا tout le temps، حنا جيران ما نشوفوش بعضنا tout le temps. انا عندي جاري دوك اي نقول لكم واحد 6 mois ما شفتوش جيراني، ما نشوفهمش tout le temps، نشوفهم كل 3 شهور، كل شهرين، كل on se croise juste dans le couloir de temps en temps ولا قدام la boîte aux lettres et encore. فهمتوا؟ حنا on n'est pas curieux، ما نحبوش نفهموا واش قاعد يدير جارنا، ça nous regarde pas واش قاعد يدير جارنا. chacun il fait sa vie comme il veut. حنا ما عندناش علاقة بالجيران تاعنا، كل واحد متلهي في الحياة تاعو، ما عندناش الوقت مع الجريان تاع الكواغط، مع les courses تاعنا، مع ولادنا، مع ال ménage تاعنا، ما عندناش الوقت باش نتلهاو في الناس واش قاعدة دير في حياتها. déjà غير نتلهاو في حياتنا c'est déjà beaucoup pour nous. هاي la différence entre البلاد وفرنسا. نورا مدرين مدير ايا bloque ايا دي حكايتك وروح بعيد، ادي حكايتك وروح، باش نكسر راسي انا. المهم حبيت مينوشا y a pas mieux، bah oui on est tranquille، لاقيين pardon، لاقيين الراحة تاعنا، لاقيين الراحة تاعنا. او ما عندناش la force déjà، rien que شتو في la boîte aux lettres كدا نلقاو des factures par jour، نهار كامل نبعثوا في الوراق، يروحي لي يدير لي يدير، وين عندك انت الوقت انت باش تروحي؟ ما عندناش mentalité البنات، la vérité ما عندناش يعني ال mentalité هذيك باش نعسو الجار تاعنا. حنا ما نعسو جيرانا ولا نعسو فلان ولا فلان، ما عندناش، ما عندناش. واش دخلنا حنا؟ واش دخلنا في جارنا واش يدير؟ ولا بنت عمي ولا بنت خالي واش قاعدة دير في حياتها، ولا ما عندوش يهمني فيهم انا واش يدير في حياتها. انا نتلا غير في حياتي، tout va très bien. حبيت نهضر تانك على روفيا هذيك العنابيه. نشرب شوية قهوة انا حدا الدماغ تاعي باش نعرف نهضر.